السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير، يا فتاح يا فتاح يا فتاح. اليوم هو فيديو يعني خاص. هو طلب من عند واحدة متابعتني وقالت لي يعني لو في إمكانية أشرح كيف نستعمل الموتور الماكينة أو البيدال خاص بالماكينة. الأمر سهل جدا جدا. أنا بحاول أعطيكم هنا نظرة وأنحاول أستعمل إيدي في مكان رجلي. يعني شوفوا، بحط اول شيء يعني تحطوا الماكينه بلاجت، يعني تحطوها ميكيتون، يعني يعني تحطوا الماكينه اون، وبعدها تستعملوا تحطوا البيدال اول شيء تحت رجلكم. انا هنا بوري ايدي في مكان رجلي، يعني انتوا تخيلوا ان هذا رجلي، فانتوا شو بوريكم في اطراف اصابعي، بحط اطراف اصابعي على البيدال عشان اتحكم في السرعه. يعني انا اتحكم في السرعه، اتحكم في الماكينه، مش الماكينه اللي تتحكم فيها يا بنات. هذا مهم جدا جدا جدا. انا بتحكم في الماكينه مش الماكينه اللي تتحكم فيا. فانا احط فقط اطراف اصابع رجلي على الماكينه كمبتدئه، وانك يعني مش متعوده على الماكينه، فانت تحطي فقط اطراف اصابع رجلك على البيدل وتتحكمي في سرعه الماكينه. يعني قد ما تكون السرعة قليلة قد ما تكون استعمالها سهل والتحكم فيها سهل، خصوصا لو انت بتعملي عملية مثلا، بتعملي يعني بروجكت او اي شيء. يعني افضل دايما السرعة تكون قليلة، انك هنا هتتحكمي بماكينتك وتستعمليها زي ما تحبي انت. سهل الموضوع، سهل جدا جدا. انا صراحة لما طلبت مني هذه اللي بتتابعني استغربت، لاني فاكرة الموضوع سهل جدا، يعني معروف عند الناس، لكن ما فيش مشكلة. انا اتمنى الفايدة للجميع، فقلت خليها تستفيدوا انتم. انا هنا بوري رجلي مكان ايدي، يعني بوريكم الصورة الحقيقية. بحط رجلي، شوفوا بحطها بضغط بس بشوي، شوفوا وبرفع وبحط حسب انا ما محتاجه. لو بشتغل يعني ستريت لاين ما فيش مشكله، اضغط وامشي على السرعه اللي بحبها. لو اعمل مثلا سليب يعني الايد او اي شيء يعني يكون معقد او محتاج مني تركيز، فانا اود سلو داون، يعني امشي بشويش في الماكينه او في البيدال، ما احطش رجلي كلها. اتمنى ان الامر واضح يا بنات ويا شباب اللي متابعيني. اتمنى ان الامر واضح. يعني انا والله بفرح كثير لما اشوف تعاليقكم في الفيديو. اتمنى انكم ما تبخلوش علينا بالتعليق وتشاركونا الفيديوهات، وتعاليقكم مهمة جدا جدا لتطوير القناة، ويعني على الاقل اعرف يعني وش من فيديوهات اللي بتحتاجوا اركز عليها اكثر. جزاكم الله خير، وما توفيقي الا بالله. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.